السلام عليكم. القصة بتكبر والأحداث بتولع من جديد. في الفصل التاني والتالت من جوجيتسو كايسن المواجهة بقت أصعب والخصوم مش عاديين، معلمين جدد واختبارات عنيدة ولعنات قوية بتكشف إن الطريق مش سهل ولا قصير. كل لحظة فيها تشويق وكل مشهد بيقربنا من سر خطير. فيلا بينا نخش في الفيديو ونشوف ايه اللي هيحصل بالتفصيل. بيبدأ الفصل الجديد معانا بإيتادوري وهو بيفوق في أوضة غريبة وبيصبح عليه شخص حاطط غمامة على عينيه وبيقول انت دلوقتي انهي واحد فيهم، فبيرد عليه إيتادوري. فالشخص الغريب بيقول له انا نسيت اعرفك على نفسي، انا جوجو ساتورو معلم السنة الأولى في ثانوية جوجيتسو. فبيستغرب إيتادوري وبيزعق فيه وبيقول له فين صحابي وفين ميجومي، وبيتفاجئ انه مربوط. فبيهديه جوجو وبيقول له انا مش متأكد من اللي حصل، بس يا إيتادوري يوجي انت تم تحديد موعد اعدامك. فبنرجع فلاش باك عشان نعرف ايه اللي حصل وازاي إيتادوري اتنقل لهنا. فبنروح لميجومي وإيتادوري وميجومي بيقول لإيتادوري انت ملعون فانا هطردك. فإيتادوري بيقول له انا زي الفل بس انت اللي مش كويس تماما، فيلا نلحق نروح للمستشفى بسرعة. فبيفكر ميجومي مع نفسه وبيقول انا مش عارف مين اللي بيتكلم فيهم، يوجي ولا اللعنة، بس انا مش هغامر، اعمل ايه بس. فجأة بيظهر جوجو جنبه وبيقول له ايه الدنيا عملت ايه. فبيتفاجئ ميجومي وبيقول له انت ايه اللي جابك هنا. فبيرد عليه وبيقول له انا اصلا ما كنتش جاي من الاول، بس الناس الكبيرة اتدخلوا في الموضوع وبعتوني عشان عرفوا ان الاداة دي من الدرجة الخاصة. فبيقول لميجومي ها لقيتها. فبيتدخل إيتادوري وبيقول له انا اسف بس انا اكلت البتاع الملعونة اللي انت بتقول عليها دي. فبيتصدم جوجو وبيأكد ميجومي على كلامه. فبيستغرب جوجو وبيقول له انت اندمجت معاها كويس جدا، وبيقول له انت حاسس بايه. وبيرد عليه يوجي وبيقول له انا تمام جدا، وبيقول له تقدر تبدل مع سكنة. فبيستغرب يوجي وبيقول له سكنة. فبيعرف ان الاداة الملعونة دي اسمها سكنة. فبيقول له اقدر فجوجو بيقول له اديني 10 ثواني بس قاتل سكنة فيهم. فبيقلق إيتادوري وبيرد عليه جوجو بيقول له لا يا عم ولا يهمك انا الاقوى هنا. فجوجو بيدي لميجومي شنطة وبيقول له خليها معاك شوية. بيستغرب ميجومي لما شاف اللي فيها وبتطلع حلويات، بيقول في نفسه يعني انت راجل يا شايب يا اللي شعرك ابيض تجيب حلويات والناس هنا بتموت. يظهر سكنة من ورا جوجو وميجومي بيقول له الحق وراك. فبيتفادى هجمته وبيقول له تلميذي هنا فما فيهاش حاجة لو اتمنظرت قدامه عليك ماشي. فبيضربه ضربة قوية على ظهره وبيتفاجئ سكنة من سرعة جوجو وبيقول له مهما كان الوقت انتم دايما مزعجين يا مستعملي الجوجيتسو، ولكن ده ما يهمنيش اصلا. جوجو بيقول له وقتك خلص معايا وكان لسه هيعمل معاه الدنيئة. فجأة سكنة بيتبدل مع يوجي. بيتفاجئ جوجو بيقول له انت بتعرف تبدل بينك وبينه. فبيرد عليه تادوري وبيقول له بس صوته مزعج في دماغي. بيعمل جوجو حركة بتخلي تادوري يغمى عليه. فبيقول له ميجومي انت هتعمل فيه ايه. فبيرد عليه وبيقول له ممكن ده يبقى وعاء لسكنة، انت خايف عليه ولا ايه. فبيرد عليه وبيقول له لا انا مش عايزه يموت بس. فبيضحك جوجو بيقول له طلب من طالب شاطر عندي، خلاص سيب الموضوع ده عليا. بنرجع للوقت الحاضر وبيقول جوجو انت هتتعدم بس احنا اجلنا اعدامك. بيطلع له صباع سكنة تاني وبيقول له في 20 منها واحنا معانا 6 بس. فبيقول له تقدر 20 ايه وانا هاكل صوابع الايدين والرجلين. فجوجو بيقول له لا سكنة عنده 4 دراعات زي فور ارم من بنتين. تقدر بيرمي الصباع اللي كان ماسكه بيكسر بيه الحيطة وما بيحصلوش حاجة. جوجو بيقول له ان الصوابع دي ما بتتدمرش عشان هي قوية ومع مرور الايام بتبقى اقوى واقوى ومحدش بيعرف يختمها بشكل كويس. دلوقتي هنا بيجي دورك، انت لو مت فاللعنة اللي جواك هتموت والرؤساء خايفين منك وهم عايزينك تموت النهارده قبل بكره، بس هتبقى خسارة بالنسبة لي وبالنسبة لهم لان محدش يقدر يضمن ان وعاء قادر على التحكم بسكنة مرة تانية زيك. عرضت عليهم انك تاكل كل الصوابع وبعدين نعدمك. دلوقتي انت عندك خيارين، الاول انك تموت دلوقتي والتاني انك تموت بعدين بس بعد ما تاكل كل الصوابع. بينتقل المشهد للمستشفى وبيروح يتقدر يطمن على اصحابه وبيودعهم وبيروح مع جوجو بيديله صباع ياكله على السريع كده عشان الواد ما فطرش من الصبح على لحم بطنه. هيتقدر بيقول له حبيبي يا قلبي. هيتقدر بيبلع الصباع فبيجهز جوجو عشان لو في حاجه حصلت، بس ما فيش حاجه بتحصل. وجوجو بيقول له انت مميز. وبيرد عليه وبيقول له لو انا اكلت كل الصوابع دي هيقلل نسبه موت الناس. فبيقول له طبعا كتير جدا، وبيفتكر كلام جده يساعد الناس على قد ما هو يقدر عشان هو قوي. بيروحوا المدرسه وميجو بيشوفهم فبيصبح هيتقدر على ميجو بيقول له الحمد لله بقيت احسن. فبيقول له متخرشم بس وملفوف بشاش على كل جسمه. ويتقدر بيقول له افرح وزقطط يالا انا هكون معاك في نفس المدرسة. ويكون اسم المدرسة ثانوية طوكيو الإقليمية للجوجيتسو. وبيقول جوجو هيكون في 3 طلاب في السنة الأولى في الوقت الحالي وانت منهم يا إيتادوري. فبيتفاجئ إيتادوري ويقول له 3 بس مش عدد قليل. وبنشوف المدرسة اللي بيدرس فيها جوجو لإيتادوري تعليم الجوجيتسو، وبتطلع إن المدرسة دي من ضمن مدرستين بس في اليابان اللي بيدرسوا الجوجيتسو، وتكون متخفية تحت اسم ثانوية حمادة الخاصة. أنا بس مش عارف أقرأ الاسم عشان صاحبي خطه معفن فيبقى يعدلها هو بقى في المونتاج بقى. وبيقول يتدري المدرسة دي طلعت في وسط الجبال، هي دي طوكيو بجد ولا انتوا بتضحكوا علينا؟ وبيقول جوجو يا عم عادي يا عم دي حاجة عادية عند سكان ضواحي طوكيو. وقال له ان اول حاجة انت هتعملها دلوقتي انك هتقابل المدير. يستغرب يتدري بيقول له المدير ازاي؟
انا كنت فاكرك انت المدير. فرد عليه جوجو وقال له انت لو فشلت وما اتقبلتش هيتم اعدامك على طول. ويتادوري بيسأل على ميجومي فبيقول له انه راح ينام شويه بعد ما اتعالج بالجوجيتسو. فبيتحشر سكنة في الكلام وبيتكلم من خد ايتادوري وبيفكر يتريق على شكل المدرسه ونظامها. فبيخرسه ايتادوري وبيقول له اسف يا معلم جوجو، وهو بيطلع منه حاجات كده تودينا في داهيه. فبيرد عليه جوجو بيقول له انت جسمك مميز ومثير للاهتمام. فبيتكلم سكنة تاني من خد ايتادوري وبيقول لجوجو انا مدين ليك في النهايه عشان لما اسيطر على جسم الواد التافه ده انت اول واحد هقتله. فبيقعد جوجو مع نفسه وبيقول انا بيستهدفني سكنة، يا ده شرف عظيم ليا. فبيتكلم ايتادوري بيقول هو سكنة ده مشهور للدرجات دي. فبيحكي له جوجو بيقول له ان سكنة ده كان عنده 4 دراعات ووشين، بس هو كان في الحياه بشري وعايش من 1000 سنه. في عصر الجوجيتسو الذهبي الشامان اللي هما مستعملين الجوجيتسو جمعوا كل قوتهم ومهارتهم وهزموه اخيرا تحت اسم ريومين سكنة عبر الازمان بعد موته كغرض ملعون. نحن الشامان لم نتمكن من تدمير البقايا المحفوظة في شمعة الكبرى. وصدقني يا عزيزي انا زيك مش فاهم اي حاجة، وهو كاتب السكريبت انا مش فاهم منه حاجة. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. وجوجو بيقول له ان سكنة ده ملك اللعنات. فبيسأل ايتادوري جوجو وبيقول له هو اقوى منك. فبيرد عليه وبيقول له سؤال حلو، بس لو تمكن سكنة من استعادة كامل قواه الموضوع هيكون صعب شوية. فايتادوري بيسأله تاني وبيقول له وانت هتخسر منه؟ فرد عليه وقال له اكيد هفوز عليه. اوبا شكل كده جوجو ما بيهزر. وبيوصل للأوضة اللي فيها المدير، والمدير اول لما بيخش بيزعل جوجو وبيقول له انت تأخرت ليه يا جوجو؟ فرد عليه وقال له دول 8 دقايق بس. وبيبقى اسم الراجل اللي عمال بيزعق ده وشاف نفسه على الفاضي ده اسمه مساميتشي ياجا. بيكلم ايتادوري نفسه بيقول شخص كبير زي ده بيصنع حاجات ظريفة زي دي ازاي؟ فبيقول جوجو لو الموضوع مش هيحتاج الغضب فبلاش تقوله اصلا، افتكرتك عايز تصنع شوية دم عشان كده 8 دقايق مش كتير صح؟ فبيقول هو ده بقى الواد اللي عامل قلبان. فرد عليه ايتادوري وعرفه على نفسه وقال له انا اسمي ايتادوري يوجي، وعلى فكرة بتعجبني البنات اللي شبه جينيفر لورانس، اعتقد ان دي ممثلة عندهم. فالمدير ياجا بيقول له اتشرفت بمعرفتك، وبيقول له وانت جيت هنا ليه؟ ايتادوري بيقول له عشان المقابلة اللي انت عايزها. فياجا بيقول له مش قصدي هنا، قصدي في المدرسة، جيت المدرسة ثانوية الجوجيتسو ليه؟ فرد عليه ايتادوري بيقول له عشان اتعلم قوانين الجوجيتسو. المدير ياجا قال له بعد كده هتعمل ايه يعني بعد ما تتعلم عن اللعنات وطرق التعويذ؟ ايتادوري قال له بعد كده هجمع بقية اجزاء سكنة. المدير قال له ليه بقى؟ فقال له عشان الحوادث والامراض والمجاعة اللي الناس كتير من اللي انت ما تعرفهمش بيموتوا كل يوم، هو ده حل الموضوع. عشان كده انت بتقول ان الموضوع متعلق باللعنات فما ينفعش نسيب الموضوع فجأة. رد عليه ايتادوري وقال له ده اخر طلب سابهولي جدي، انا مش مهتم بالتفاصيل، انا عايز بس اساعد الناس. المدير بيقول له طلب اخير، انت هتقتل اللعنات بناء على رغبة شخص. بيطلع العروسة اللي كان ماسكها وبتتحول لدب كبير وبيقول له انت غير مؤهل. بيتصدم ايتادوري وبيقول دي ما كانتش لعبة. بيقول المدير دي جثة ملعونة. فجأة الدمية بتهاجم على ايتادوري بسرعة. ايتادوري بيلحق نفسه وبيحط الشنطة على بطنه عشان يصد الضربة، فبيستغرب من قوة الدمية الكبيرة. بيقول للمدير ان الناس بيقولوا الصدق لما يكونوا في محنة. بيقول ايتادوري ان الطلب ده مش لأي حد، ده كان لجدي. فبيقول المدير ياجا ان حتى العائلية تعتبر شخص اخر صحيح. رد عليه ايتادوري وقال له صحيح، وبيقول ان الدمية ما بتحسش بالألم، وبيقول له ان الشامان دايما قريبين من الموت، ومش هما بس، فاحيانا انت بتقطع اللعنات لأشلاء بينما الموت بيظهر لهم من زاوية. يعني هو قصده ان الموت في حالة القتال بيستنى اي حد فيهم يموت. من العلامة وبيقول ان الشغل ده مش ممتع وانت لازم تكون متحفز بقدر معتبر من الجنون، وانت جاي تقول لي عايز تكمل كده عشان طلب جدك؟ ما تضحكنيش، كان هيكون الاحسن انك تقول انك بتعمل كده عشان تأخير الاعدام بس. فايتادوري اتعصب وقال له اخرس. ما بيكملش كلامه والمدير قطعه وقال له هيكون غلطة جدك لو قتلتك اللعنة. فبيقول ايتادوري انت بتقول كلام وحش خلي بالك. فبيرد المدير يجي عليه وبيقول له ان التعليم بيتضمن مساعدة التلاميذ على فهم الموضوع. تيجي الدمية تديله احلى تغفلة من الجنب. وبيقول المدير لايتادوري ان من الصعب انك تتخيل باللي بيشعر بيه قلبك قبل ما تموت، بس ممكن اقول ان لا يموت اي شامان دون ندم. لو فضلت على الطريق ده ممكن يبقى جدك لعنة. انا هسألك مرة كمان، انت جيت هنا ليه؟ ايتادوري بيقول له انا كنت افضل من المتوسط في الرياضة والقتال، بس ما فكرتش ولو لمرة واحدة ان انا ممكن اكل صوابع سكنة. انا افتكرت ان انا ممكن اكل صوابع زينب، صوابع محشي، لكن صوابع سكنة. ممكن اقول اني تمكنت من الافلات من الاعدام لو تجنبت وجبة. بيقول لي الضفدع كنت باكل وانا بقرا المانجا، ولو تروح احاسيس الاسترخاء ده كنت هفكر لو ان في ناس بتموت حاليا بسبب سكنة هبقى حاسس بالاحباط. انا ماليش علاقة ابدا، بس من المستحيل ان انا اعرف اقنع نفسي اني مش مذنب. بيقول انا مش هقدر اعرف اللي بيفكر بيه الشخص اللي لما يموت، بس مش عايز اعيش الندم بداله. فبيقول المدير ياجا لجوجو اشرح له قوانين الامن. بيستغرب ايتادوري يقول له المدير انت نجحت
اهلا بيك في ثانوية جوجيتسو الخاصة. فبيفرح يتدري وبيسلم عليه، بس الدمية بتديله واحدة اوف اح فين يوجعه. بيعتذر له المدير وبيقول له معلش نسيت الغي اللعنة على الدمية. بيروحوا السكن وبيشوفوا الأوضة وبيفرح يتدري قوي بالأوضة. بيقول ان تلاميذ السنة التانية والتالتة دلوقتي بره. وجوجو بيقول له انت مش محتاج تقاتل على فكرة، انا وميجومي هنروح ندور على الصوابع ونجيبها لك لغاية عندك. فيتدري بيقول له لا يا عم انا عايز اجيبها بنفسي، عايز نقعد بروتة مبرطع في البيت وانتوا شغالين عندي. بيرد عليه جوجو بيقول له يا عم ما تستنى هنا يا عم. فيتدري بيقول له يعني هيكون حاجة مضحكة جدا ان اشوف ميجومي وهو مضروب وجايب لي الصوابع، يعني في الضحك اموت من الضحك. جوجو بيقول له عندك حق بصراحه. جوجو بيقول لإيتادوري في صوابع هيبقى صعب قوي ان احنا نجيبها، وجود سوكونا اللي جواك هيساعدنا جدا في ان احنا نوصل لاماكنها، وهو كمان هيساعدنا عشان هو عايز يرجع لقوته. انت مش مجرد وعاء بس لسوكونا، انت رادار جامد جدا. فإيتادوري بيقول له انا معرفش اصلا سوكونا اللي جواه ده هيساعدني ولا لا. جوجو بيرد عليه وبيقول له انتوا ممكن انتوا الاتنين تتفقوا مع بعض على حل. بيتكلم نجم من الاوضه اللي جنبه بيقول لهم ايه يا عم الحاج انت وهو صوتكوا عالي ليه؟ فيتدري بيقول له يا عم مش في اوض كتيره في المدرسه دي، انت جاي تقعد جنبي. بيخرجوا من الاوض وبيسلموا على بعض، ويتدري بيقول له بقيت احسن دلوقتي الحمد لله. جوجو بيقول ان النهارده هيكون الجو بديع والدنيا ربيع وقفل على كل المواضيع. جوجو قال ان المفروض نخرج بقى بكره عشان نروح نجيب الصوابع. فبيجو قال له لا احنا ما ينفعش نخرج بكره عشان احنا مستنيين طالب السنه الاولى التالت. يظهر مشهد لمحطه القطر وبتقول البت ان الموضوع خد 4 ساعات للوصول لميريوكا. دلوقتي جه وقت توديع الريف وهوصل لطوكيو قريب. نعرف ان دي الطالبة التالتة للسنة الاولى لمدرسة ثانوية جوجيتسو الخاصة، وهي الطالبة نوبارا كوجيساكي. وهنا بنكون خلصنا الفصل التاني، بس لسه ما خلصتش حكايتنا مع ايتادوري. فلو عجبك الفيديو ما تنساش ترزعنا اللايك المتين والاشتراك اللذيذ وفعل جرس الاشعارات عشان يوصلك كل جديد، وبكتب لنا كومنت تحفيز عشان يساعدنا ننزل في اقرب وقت ممكن. ويلا اشوفكم الفيديو الجاي، وكان معكم عبدو من ملخصات عبدو، ويلا سلام.